السلام عليكم. طبقنا لليوم طبق مبتكر ولذيذ، هو يخنة اللحمة مع الفطر والخرشوف أو الأرضشوكي بحسب مسمياته في كل بلد. المقادير: رح نحتاج لنص كيلو لحم غنم مقطع مكعبات، 400 جرام من الفطر الطازج المقطع أنصاف وحصرا الطازج، 400 جرام من الخرشوف المقطع أرباع وأنا هون استخدمت الخرشوف المثلج، 200 جرام من الجزر المقطع شرائح طولية رفيعة، كوب من البصل المقطع ناعم، 50 جرام من الدقيق أو ما يعادل نصف كوب إلا ملعقة ونصف، 4 ملاعق كبيرة زبدة، ملح وفلفل أبيض وبودرة مرق الدجاج، أنا استخدمت هون الكيس الصغير أو ما يعادل مكعبين من مرق الدجاج الماجي. بالنسبة لمقادير الكريمة، رح نحتاج لتر من كريمة طبخ طازجة، ربع كوب عصير ليمون، برش ليمونة ما يعادل ملعقة كبيرة، نصف كوب بصل مقطع ناعم، 4 ملاعق كبيرة زبدة، والمي حسب الحاجة. بالنسبة للأرز رح نحتاج كوبين من أرز البسمتي ينقع بماء دافئ. والآن إلى طريقة الطبخ. نحط الطنجرة على النار، يفضل انها تكون نار عالية، بنحط 4 معالق زبدة كبار وبنستمر بالتحريك حتى ما تنحرق الزبدة. بنضل منحرك فيها، يعني إذا حسينا النار عالية شوي ممكن إنه نهدي عليها شوي من هون لتذوب الزبدة. أهم شي إنه ما تنحرق لأنه بتغير الطعم تماما. هلأ رح نضيف اللحم ونقلبه بالزبدة، رح نضل نقلب باللحم حتى يتخلص من السوائل ويتغير لونه مع التحريك المستمر، مشان نحافظ كمان على إنه الزبدة يعني مثل ما أنتم شايفين أبدا ما بدها تنحرق أو يتغير لونها. تحريك مستمر. الآن بعد ما تخلصت اللحمة من سوائلها تغير لون اللحمة، ولاحظوا إنه الزبدة ما زالت محافظة على لونها. بنضيف البصل المقطع وبنحرك مع اللحمة، نستمر بالتحريك حتى يدبل البصل مشان اللحمة تتشرب من نكهة البصل. الآن راح نضيف الملح، طبعا الانتباه بالنسبة لموضوع الملح لأنه في مرق الدجاج، ومرق الدجاج دايما بيجي مالح، فالملح هو حسب الرغبة أو حسب الحاجة. مجرد ما حطينا الملح على اللحم رح يمتص على طول السوائل حتى اللي بتكون زايدة في الطنجرة نفسها. أنا هون حطيت معلقة كبيرة، مرق الدجاج عندي مو كتير مالح. ورشة فلفل أبيض. الآن رح نقوم بإضافة الدقيق، الطحين، كمية الطحين، وبدنا نحرك. طبعا هذا مشان يعطي كثافة للمرق، يطلع المرق كثيف معنا. بنحرك، أهم شي إنه ما يتكتل الطحين، يعني نتأكد إنه تمام. الآن راح نبدأ بإضافة الخضروات، الفطر والخرشوف أو الأرضشوكي، الجزر، ونحرك المقادير مع بعضها. بالنسبة للمي اللي راح نضيفها هلأ اللي هي المرق، ما في إلها عيار معين، يعني ما بقدر أقول لك إنه لتر أو أكثر من لتر، هو نظري يعني يغمر
الموجود في الطنجرة بزيادة، يعني طبعا هذا كله رح يتشرب. ما ننسى انه نحن عاملين المرق كثيف، بده مي بزيادة شوي. يعني هالقدر كافي من المي. الآن بدنا نضيف اللي هو مرق الدجاج، بودرة مرق الدجاج. قلنا هي ما يعادل معلقة ونص كبار. حتى تغلي نغلق عليها ونتركها حتى النضوج التام. الآن راح ننتقل لتحضير الأرز. بعد ما نقعنا الأرز راح نضيف زيت في الطنجرة، ممكن تعملوه بالزبدة يعني حسب الرغبة. بس يحمى الزيت بنضيف الأرز. وقلنا الرز هو رز بسمتي، يعني الطبق هذا يفضل انه يعني يقدم جنبه الرز البسمتي. كوبين الأرز حركناهم. الآن راح نضيف الملح. عادة كل كوب أرز بيحتاج معلقة صغيرة من الملح. أضفنا المي 4 أكواب. كوبين رز بسمتي يعني تقريبا بدهم 4 أكواب ماء أو أقل بشوي. نترك حتى الغليان يغلي وبعدين بنوطي تحته بنغطي. الآن رح ننتقل لتحضير الكريمة. الكريمة هاي هي كريمة بطريقة مبتكرة. الأخصائيين في هذا المجال بيعرفوا شو يعني هذا الكلام. أضفنا 4 ملاعق من الزبدة مع التحريك المستمر، كمان عشان ما تنحرق الزبدة منا. لما تسخن بندير عليها البصل مع التقليب المستمر حتى يدبل البصل، هو يعني حتى ينشف مع قليل من الاصفرار بس ما يتغير النكهة تبعه. الآن بدنا نضيف عصير الليمون. لما وصل البصل للمرحلة المعينة راح، ولاحظوا الزبدة مثل ما هي لونها، هذا المفروض انه يكون، ما يتغير ابدا لون الزبدة. راح نضيف عصير الليمون ونتركه يغلي، وكمان برش الليمون، وخليه يغلي شوي مع البصل. يعني لازم الليمون يغلي، يكون بدرجة حرارة عالية. يعني حوالي دقيقتين او اقل، دقيقة ونص. راح نضيف الملح. في هاي الوصفة أبداً ما تضيفوا على الكريمة مرق دجاج، حصراً الملح والفلفل الأبيض فقط، ولا شيء من المنكهات الأخرى. رشة فلفل أبيض. احنا دائماً نستخدم مع الكريمات أو الصوصات البيضاء الفلفل الأبيض، لأنه ما بيغير لون الكريمة. منحرك، ملاحظين يعني بحدود دقيقة ونص لدقيقتين تقريبا حركنا من وقت ما أضفنا الليمون. الآن رح نبدأ ندير الكريمة مع التحريك المستمر. نبلش نضيفها شوي شوي، بنحرك. لا ننسى أطراف الطنجرة لأنه فيها بتتجمع الزبدة والبصل. تحريك. نضل نحرك هيك حتى تبدأ الكريمة بالغليان على طول نطفي تحتها. يعني الكريمة ما لازم تغلي، ما لازم تغلي كتير. بداية الغليان بنطفي. طبعا أي شغلة نطبخها لازم دايما ندوقها، ندوق الملح، النكهة. بدأت الكريمة الآن بالغليان، على طول منشيلها عشان ما تتكسر. الآن عنا طبق اللحم مع الفطر والخرشوف نضج تماما. والآن
الآن راح تلاحظوا المرق كيف إنه كثيف، هيك لازم يكون الكثافة هي، يعني لا أكتر ولا أقل. والأرز عنا هون كمان نضج، فلفل نثري، كل حبة بحبتها. الآن بدنا نروح للتقديم. يسكب الطبق بالطريقة هذه، الأرز مع اليخنة، وبناخد من الكريمة ومنديرها على الطبق بدون ما نخلط. هو أنا طبعا هون كترت كريمة لأني أنا من عشاق الكريمة هاي. هو المفروض يكون أقل، يعني حتى يبين معكم هذا المفروض يكون أقل، بس أنا كترت لأني أنا عاشق الكريمة. الطبق صراحة كتير كتير لذيذ، بنصحكم تجربوه. طبق راقي مبتكر من مطبخي. لا تنسوني إذا أعجبكم هذا الطبق من اللايك والمتابعة وتفعيل الجرس. بشوفكم على خير إن شاء الله في الفيديو القادم. سلام.